من ها انا كنت تدق وياي. جوني خالد ورافد، ايش رادوا من عندي؟ رادوا من عندي لعبه وتحدي، هم الحلقة مالتهم، قالوا يابا سوي لنا حسين. تحدي. اثبت حسين. قلت لهم يابا انا راح اسوي هيك، يا اهلي يختار بيكم مثلا وحده، مثلا رافد، انت خالد ولا رافد؟ رافد. انت رافد. ما اعرف. والله اثنين ما عندهم حواجز. بس اذكر رافد اذا اختار هاي وطلع بيها المحبس يضرب منو؟ خالد. ايه. وخالد اذا اختار وطلع مثلا بوحده يضرب رافد. هاي انا. واحد يضرب الثاني، يلا. هاي هاي. اوه. يلا. يلا الباط، هاي. اوه من ها انا كنت تدق وياي. والله لا بس خلي اصبر لي. لا خليك تمشي والله. خليك تمشي. تعال. بس خلي ازمك. ها ها. تعال. تاذى لك والله ذل. اوه خداع. هاي هاي. ضربه راشدي، تعال. اوه. تقدم. ضربه راشدي. تعال هاي. سحب. هاي. تعال. العب. بدون صوت. يلا. 6. ها. واحد يضرب الثاني، يلا. هو شته بس مو راجل هذا صدام يا عمي. صداعي. اخ اوه. تنسحبون؟ ما سحب والله. بوسي ثاني واحد، تبوسي واحد. بس انت اول بداية. اي بوسه كاف كاف كاف. ثلاث بوصه شنو؟ بوس. هاي اربعة صاروا. ما ابوسها انا. طعن وجهه، بس عن وجهه. لا لا زحمة. أضربه والله. لا تنسحب. انهانت الكرامة، انهانت لا، ما الكرامة. أبوس. اي ما يبوس، كرامته حجي. كرامة من ثلاث ضربات اخيرا، من ثلاث ضربات هسه يسوي محبس من ثلاث ضربات وهاي ويبوس ايده، بس وعد يبوس ايده وقسما بالله. إي. اقسم وقسما بالله. يلا خير مرة بس ثلاث ضربات. يلا والله. ضربه. ثلاث راجديات وتبوس ايدي. اي. ها مو هيك، هاي تنحسب راجدي. يلا راجدي، okay. واحد، اثنين، اوه الله. هاي شرط ضعفي. هذا شرط ضعف. سحبتوه هذا، انسحبتوه. هاي سحب، هاي يلا بوس. ما ابوس، طيب شرط ضعف. يلا طنت شاط ضوء. شباب هاي عقبتهم على محتواهم السابق كان. روح روح. لا والله العظيم هم رادوا التحدي وقلت لهم تامرون امر. شايفين بين انستغرام قال سووا لنا اياه بيناتنا، قلت لهم صار تعال. سويت لهم اياه وبالعافيه. شباب خدودكم. هاي طواطي انت خالي. لا ذاك تعدى خطيه والجو ذاك. والله العظيم من جد والله ورا، والله ورا ما حبيبتك بعد ما تواو عليك. خالد اذا صار شيء وجهك يتعطل. شنو انت شنو مسوي لك؟ انت ما تحترم راتب. والله شو اخوك اكبر منك.